عارف ايه اللي بيخلي قيمتك تعلى في عيون نفسك وقبلها في عيون الناس؟ مش الحاجات اللي بتجري وراها، لا، الحاجات اللي بتقرر انك تستغنى عنها. في ناس فاكرة ان القوة في السيطرة وفي انك تاخد كل حاجة لنفسك، بس الحقيقة ان اعظم اثر بتسيبه هو الترفع، انك تمشي من مكان مش مقدرك، انك ترفض مصلحة هتيجي على كرامتك، انك تسيب حقك وانت قادر تاخده بس عشان تشتري نفسك. النهاردة هنتكلم عن قوة التخلي، الأثر اللي بيبان في الغياب قبل الحضور. أهلا بيك في الأثر 23، الاستغناء، القوة اللي بتبدأ بكلمة لأ. الاستغناء مش ضعف ولا يأس، الاستغناء هو قمة السيادة على النفس. لما تستغنى عن رأي الناس فيك بتبدأ تعيش حقيقتك، لما تستغنى عن علاقة بتهد روحك بتبدأ تلاقي سلامك. أثرك في الدنيا مش بس في اللي بتبنيه، أحيانا أثرك بيكون في اللي بتهده عشان تبني نفسك من جديد. في مواقف الانسحاب فيها بيكون أرقى بكتير من المواجهة، والصمت فيها أبلغ من 100 كلمة عتاب. الإنسان اللي بيعرف يستغنى هو إنسان ما بيتحنيش ومعدنه بيفضل حر، لأنه مش مملوك لحاجة ولا لحد. أثرك الحقيقي هو الفراغ اللي بتسيبه لما بتقرر إن المكان ده ما بقاش شبهك. أرى النفس ترتاد الكرامة للفتى وتعليه قدرا عند من كان يعرفه، فإن شئت عزا فاستغن عن جميعهم، فمن جاع يوما بالكرامة يشرف، ولا ترجو مما في يد الناس نائلا، فما منهم إلا لئيم ومسرف. الشاعر هنا بيحط لك روشتة العزة، استغنى عن الناس تعز نفسك. الاستغناء بيخلق حواليك هيبة وبيخلي أثرك نظيف ملوش تمن ولا عليه فضل من حد. لما بتستغنى انت بتعلن انك مكتفي بذاتك وان قيمتك مستمدة من جوهرك مش من اللي في ايد غيرك. التخلي هو فن اختيار المعارك، انك توفر طاقتك للحاجات اللي تستاهل فعلا وتتعلم تمشي بابتسامة من غير ما تبص وراك. الشخص اللي بيعرف يستغنى هو الشخص اللي حضوره غالي، لان غيابه دايما وارد لو الكرامة اتمست. الاستغناء تمرين يومي بيبدأ من انك تستغنى عن فكرة عايز ارضي الكل، لحد ما توصل لليقين ان رضا نفسك هو الاثر اللي هيعيش معاك. اسأل نفسك النهاردة، ايه الحاجة اللي لو سبتها النهاردة روحك هترتاح؟ ايه العلاقة او العادة اللي شايلة منك اكتر ما بتديك؟ قرارك النهاردة مارس قوة التخلي في موقف واحد، اترفع عن رد إساءة، استغنى عن نقاش ملوش لازمة، او سيب حاجة كنت ماسك فيها بس عشان شكلك قدام الناس. جرب طعم الحرية وشوف أثرك هيبقى عامل إزاي وانت خفيف. وده ثالث أثر في رحلة أثر البصمة، وأثرك قرار صغير النهاردة.